مشاهدينا الكرام، احنا بايام العيد راح يكون عندنا احتفاليات كلش كلش حلوة وكلش كبيرة من ب3 ايام متتالية مع مطربين مشاهير عراقيين حلوين تحبوهم، الشعب العراقي كله راح يحبه، والشعب العراقي كله اكيد يحب هذول المطربين، وفرق شعبية ايضا راح تكون مشاركة ويانا. لذلك اي واحد يريد يشارك ويانا ويحضر ويانا بالبرنامج ممكن يدز message على الواتساب على هذا الرقم اللي راح يظهر قدامكم على الشاشة وينطينا الاسم الثلاثي على الواتساب. طبعا ينطينا الاسم الثلاثي، يحضرون شخصين وهو وزوجته، يعني عائلي، شخصين يجون او اخو واخته او زوج وزوجه او اي شيء يعني. شخصين أكيد. المهم شخصين يحضرون ويانا ويفرحون ويانا خلال ايام الاعياد اللي هي راح تكون العيد 3 ايام. عيدين. العيد عيدين يكون اكيد. طبعا ايضا اللي راح يجون راح يكونون الفايزين طبعا، لان عندنا هواي مسابقات راح تصير خلال هاي 3 ايام ايضا من مسابقات واسئلة واجوبه وكل شيء. احنا من نتشرف بوجودهم ويانا ونتعرف عليهم عن قرب ان شاء الله.